بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا جماعه؟ اخباركم ايه؟ هنتكلم النهارده على السؤال الشهير اللي حضراتكم بتسالوه وبتتسالوه اول ما تبقي حامل. يعني مجرد ما حضرتك تبقي حامل على طول بتفكري اولد طبيعي ولا قيصري. يعني دي اول حاجه بتتبادر لذهنك، واذا ما جاتش في الاول هتيجي في الاخر السؤال ده والاستفسار ده. النهارده هنشوف بقى وهندردش على ايه الاحسن، هو توليدي طبيعي ولا توليدي قيصري. المفروض مين اللي تولد طبيعي ومين اللي تولد قيصري. تابعوا معانا الفيديو ده وان شاء الله باذن الله هتستفيدي، واي استفسارات هستنى الاسئله بتاعتكم في الكومنتس او على البيج. طيب، الاول لازم نبقى فاهمين ان الافضل للحاله لما تكون ده اول حمل لها، الافضل ان احنا ندي فرصه لمحاوله الولاده الطبيعي. يعني ده الافضل ما لم يكون في مانع او في سبب او مشكله تمنع ان احنا ندي الفرصه دي للولاده الطبيعي. يعني مبدئيا كده احنا بنفضل دايما ان انت تحاولي وان احنا نصبر وان احنا نستنى عشان ندي فرصه للولاده الطبيعي. طيب، في حالات يعني من الاول كده مش هنقول ان احنا هنحاول معاها ولاده طبيعي. يعني ايه؟ يعني مثلا لما تكون حاله والده قيصري قبل كده، ما يفضلش ان احنا نديلها محاوله للولاده الطبيعي، لان ممكن يكون حتى لو هي كان الظروف مناسبه ان هي تولد طبيعي تاني مره، بس ممكن في احتمال ولو بسيط ان لا قدر الله لو جه طلق ممكن يحصل انفجار في الرحم، وده بيمثل خطوره على حياه الام والجنين. حياه الام والجنين يا جماعه. فطبعا ما بنحبش ان احنا نغامر. دي مش حاجه ميزه، ممكن يكون موجود في دول معينه بتشجعه عشان اسباب بقى، عشان التامين والتكلفه على الدوله والكلام ده كله. فاحنا مش هنخوض في الكلام ده دلوقتي، اسمه في باك، مش هنخوض فيه ولا نتكلم فيه دلوقتي. القيصريه السابقه بيفضل ان هي تولد قيصري. طيب، الحالات اللي بتكون حمل عزيز. يعني ايه حمل عزيز؟ يعني حمل حصل بعد فترة معينة من الزواج، الحقن المجهري، الحاجات دي ما بنحبش ان احنا برضو نغامر عشان ما يحصلش مضاعفات للبيبي او للام. حالات التوأم، الجايد لاينز كلها الحديثة يا جماعة في كل أنحاء العالم بتفضل وبترجح الولادة القيصري، عشان ممكن طفل اتولد طبيعي، ممكن الوضع مش شرط الوضعين، وضع الطفلين مثلا أو أكتر يكون مناسب للولادة الطبيعي. فبالتالي مش عايزين نعرض الأطفال، مش عايزين نعرض الحمل لمضاعفات أو مشاكل لا قدر الله وقت الولادة، لأن ممكن الطفل التاني يكون وضعه متضير أو بالعرض، فيبقى في مشاكل في ان هو يتولد طبيعي. طيب، في حاجات تانية زي لو في تاريخ مرضي للضغط او السكر، الحالات دي برضو ما يفضلش ان هي تولد طبيعي من الاول كده، عشان ما نقولش ايه انت ممكن حضرتك تولدي طبيعي او نحاول. طيب، حاجة مهمة جدا برضو، لو حالة حصل حمل وهي كان عندها قبل كده عملت عملية من العمليات اللي هي في الرحم، زي ايه؟ زي التليفات الرحمية او اورام الرحم. لو في عملية اتعملت، طبعا ده لو جه طلق ممكن يحصل انفجار في الرحم مكان العملية دي. فبالتالي احنا بننصحها من الاول رجاء ما تستنيش ان يجيلك طلق، ويفضل ما يجيلكيش طلق. طيب، في حالات بقى تانية ممكن تكون ماشية كويس جدا، حالة اول حمل والامور ماشية كويسة وفجأة ظهرت انيميا. لو ظهر انيميا بنصحكم برضو ان احنا نحافظ دايما، لان الانيميا في فيديو كامل عن الانيميا هنسيب اللينك بتاعه برضو، مش صح على البيبي ولا على الام. يبقى اذا الانيميا من الحاجات اللي ممكن ما تساعدكيش ان انت تولدي طبيعي. دي حاجه مهمه لازم تعرفوها، ده غير المضاعفات بتاعتها على البيبي وعلى الام. طيب، لو في حضرتك ما بتتغذيش كويس، وكان في نقص بقى في الكالسيوم ونقص في فيتامين دي ونقص في العناصر الغذائيه، فبقى في ضعف في العضلات وضعف في العظم، وخاصه عضلات الحوض وفقرات القطنيه، ده هيسبب طبعا عدم امكانيه الولاده الطبيعي. انت حضرتك مش هتقدري اصلا تولدي طبيعي. يعني مجرد ما يجيلك وجع عادي عادي تماما مش هتقدري تستحملي، وبالتالي مش هتقدري تستحملي الطلق بتاع الولاده الطبيعي. طيب، لو وضع البيبي حضرتك اول حمل، بس وضع البيبي او 10 حمل على فكره، ووالده قبل كده طبيعي، بس وضع البيبي متضير. يعني ايه متضير؟ يعني الراس بتكون فوق والرجلين تحت، ده لا يفضل الولاده الطبيعي حتى لو الحاله والده طبيعي قبل كده، لان ده ممكن الراس
يبقى في صعوبة في نزولها ويحصل مضاعفات ومشاكل كبيرة للبيبي أثناء الولادة، وده صعب توقعه يا جماعة. تمام. الجايد لاينز الجديدة كلها والأبحاث الجديدة والتوصيات الحديثة كلها بتفضل إن النوعية دي من الأطفال يتولد قيصري. طيب لو حجم البيبي كبير قوي نتيجة مثلا وجود سكر أو نتيجة أي حاجة جينية، ما يفضلش برضو حتى لو والدة قبل كده طبيعي، لأن هيبقى في صعوبة في نزوله من الحوض. طيب لو صحة الجنين ضعيفة لأي سبب من الأسباب، سوء تغذية، برضو في فيديو عن سوء التغذية تتابعوه وتشوفوه، وأي استفسارات برضو تحت أمركم. طيب صحة الجنين لو هي ضعيفة شوية برضو ده هيتعارض مع الولادة الطبيعي. طيب في الآخر احنا دايما بقول لحضراتكم اطمني، سواء الولادة طبيعي أو قيصري لازم تطمني. الأمور بقت أحسن من الأول بكتير، وما تسمعيش أي آراء سلبية أو قصص سلبية. الولادة الطبيعي بقى فيه الإبيديورال، ودي بتخلي الألم أقل شوية أثناء الولادة الطبيعي. والولادة القيصرية طبعا في القيصرية بقى بدون ألم، والحاجات اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده. يفضل دايما بننصح ان احنا ندي فرصة، الا لو في حاجات زي اللي احنا قلناها دي تتعارض مع فرصة الولادة الطبيعي. ما تخافيش خالص من الولادة سواء طبيعي او قيصري. الامور ان شاء الله وباذن الله بتمشي كويسة وزي الفل. ودايما انا في انتظار استفساراتكم وارائكم في الكومنتس وعلى البيج. ما تنسيش تعملي لايك وشير عشان الفيديو برضو نطمن الناس ونفهمهم معلومات اكتر. شكرا.